اكيد كثير من صانعي المحتوى بيواجهوا مشكله حقوق الملكيه بالصوت، وبكون سببها انه حط مقطع صوتي له حقوق ملكيه. لكن شو هي المواقع اللي بتعطيك مسارات صوتيه مجانيه فيك ترفع على اليوتيوب او اي مكان دون ان تحذف؟ I don't know. مرحبا، يسعد اوقاتكم. انا محمود الجبلي، من وراء الكاميرا راما طحان زوجتي. نحن صناع افلام عم نحاول نقدم لكم معلومات قصيره وسريعه من خلال هالدروس اللي عم ننزلها على قناه اليوتيوب. موضوع حلقتنا اليوم مثل ما حكينا هو كيفيه تحميل مقاطع صوتيه او ملفات صوتيه لحتى تحطها للفيديو او اي شيء بدون ما يكون لها حقوق ملكيه، وايضا تقدر تحملها مجانا. رح ابدا مباشره بالحلقه. اول موقع رح اعطيكم اياه اليوتيوب. نعم يا اصدقاء، اليوتيوب عنده مكتبه صوتيه خاصه لحتى تحملها بشكل مجاني وتضيفها للفيديوهات تبعك دون ما يكون لها حقوق ملكيه او يحذفها بعدين. وطبعا هي المكتبه موجوده ضمن اليوتيوب. اسم هي المكتبه يوتيوب ميوزك لايبراري. اذا بحثنا عليها بجوجل مجرد ما نفتح هيك راح يحولنا مباشره لتطبيق اليوتيوب على الموبايل، وتطلع لنا مكتبه الملفات الصوتيه الخاصه بيوتيوب. طبعا في عشرات المقاطع الصوتيه وعشرات المؤثرات. مثل ما بننتقل لهون تاثيرات صوتيه بنشوفها كيف متاحه التحميل بزر السهم على اليسار. مجرد ما تضغط عليه راح يحملها على موبايلك او على الكمبيوتر وفيك تستخدمها مجانا. وانا صراحه بنصحك بمكتبه يوتيوب لانها سهله التحميل وبدون اي مقابل. مجرد ما تكبس زر التحميل صارت عندك الموسيقى او الصوت او المؤثر الصوتي. اما من المواقع الثانيه هي فري ميوزك ارشيف. هذا هو الموقع، ايضا يحتوي على مئات يعني اعداد كبيره من الموسيقى والملفات الصوتيه. فيك تحملها، تبحث عنها وتختار اللي بدك اياه. هو عباره عن موقع يؤرشف الموسيقى، وكاتبين براس الموقع انه الموسيقى مجانيه وللاستخدام. اما الموقع الثالث هو بين ساوند. هذا هو الموقع، انا صراحه استخدمته لفتره منيحه بدايه طريقي. موقع قديم وموجود فيه كثير موسيقى، ومثل ما عم نشوف مقسمه لعده اقسام: سينماتيك، جاز، روك الى اخره. ايضا من المواقع اللي فيكم تستخدموها هو فري بلاي ميوزك. هذا هو الموقع، وبنشوف فيه مكتبه كبيره ايضا من المقاطع الموسيقيه يلي فيك تحملها وتستخدمها. هذا الموقع بتطلب انه تعمل حساب وتضيف له معلومات وبعدين تبلش تحمل. لهيك انا بنصح بالمواقع السابقه واكثرها يوتيوب انصح فيها لوجود مكتبه ضخمه بالاضافه لمجانيتها وسهوله تحميلها. ايضا في طريقه ثانيه ممكن تستخدمها، هي تكتب نوع الموسيقى اللي بدك اياه ببحث اليوتيوب وتضيف كلمه نو كوبي رايت، اي بدون حقوق ملكيه. اختار الافضل ثم حملها وضيفها للفيديو تبعك. اما في حال بدك مؤثرات صوتيه معينه مثل ما قلنا فتح الباب او اقدام عم تمشي او شيء معين، إذا ما لقيتها بهي المواقع أو ما لقيت طلبك تماما، فيك أنت تعيد تسجيلها. تمسك موبايلك، تكبس زر تسجيل الصوت وتفتح الباب وتسكره وبعدين تضيفه للفيديو تبعك. لنفرض تشغيل مفتاح الضوء وأنا أحد المرات ما لقيتها فاضطريت أنا أسجلها، وما أكلت معي العملية تسجيلها دقائق ومكساجها أيضا دقائق، لكن طلعت عندي نتيجة كثير حلوة قدرت أنا أستخدمها للفيديو تبعي. فإذا عندك وقت فاضي تسلى بتسجيل هالمقاطع الصوتية لحتى تضيفها للفيديو تبعك ويصير أصلي. أصدقائنا هي حلقتنا لليوم، لكن رح نسألكم سؤال لحتى تجاوبوا لنا عليه بالتعليقات. دايما نسمع بمصطلح كروب فريم بالكاميرات او فول فريم. شو الفرق بين كروب فريم وبين فول فريم؟ بدنا جواب تفصيلي وتشرحوا لنا اكثر عن الفرق بين كروب فريم وفول فريم، وناطريكم بالحلقه القادمه. لا تنسوا تعملوا سبسكرايب للقناه ولايك وايضا شير للاصدقاء يلي مهتمين بعالم صناعه الافلام، وتتركوا تعليق لطيف واجابتكم بالتعليقات. انا محمود الجبلي، من وراء الكاميرا زوجتي راما طحان. نحن صناع افلام عم نحاول نفيدكم بهي المعلومات القصيره لحتى تتطوروا اكثر في عالم صناعه الافلام. نشكر ايضا ابننا اويس اللي عم تحلنا هذا الوقت لحتى نصور ونعطيكم هي المعلومات. وهلا بدنا نودعكم ونقول لكم سلامات.